راح اسجلها موسوعة جينيس. والله شوي راح اعجزها. هاي اكبر سياحة بالعالم. احمد الطبق وياك. اي صح. دير بالك بس خلي يطلع راسه. يلا هاي وقف لك. يلا احمد اطلع. هذا هناك. وخر من هاي الميز لا تعور. ايه مو هذا يلعب خاف تعور.